انت خلاص وكلتي امرك لصاحب الامر. اللهم كما اشهدتني انكساري فاشهدني انتصاري. اللهم كما اشهدتني انكساري فاشهدني جبري وعزتي. حاسه انك مظلومه ومستضعفه، حاسه ان موقف حصل فيكي علم معاكي حياتك كلها ومش عارفه تخرجي من الدايره، ان دايره المستضعف ده ملهاش نهايه. تحبسي نفسك جوه سجن ما بتقدريش تخرجي منه خالص، سجن جواكي وجوه تفكيرك. لما تتعرضي لأذى من شخص معين ما تقفيش محلك سر، ما تقوليش خلاص انا اتأذيت، انا اعمل ايه، طب ليه بيحصل لي كده، طب ليه انا حصل معايا كده. لا ابدا، ابدا خالص. ده الموضوع اكبر من كده بكتير. نعتبره ابتلاء، اه نعتبره ابتلاء، اكيد هي منحة. عشان اي ابتلاء بيكون منحة. الابتلاء ده هو اللي بيخلينا نقدر نكمل ونصنع نسخة جديدة من نفسنا، نسخة اقوى، افضل، تعرف ازاي تفكر كويس، تعرف ازاي تاخد حقها من غير ما تأثر على دماغها ونفسيتها، من غير ما تحبس نفسها في الدايرة المفرغة بتاع أنا مستضعفة، أنا مظلومة، أنا متاخد حقي، أنا مش هعرف أعمل حاجة. دي أسوأ دايرة إحنا بنحبس نفسنا فيها. اوعي خالص تكوني ضعيفة. قوي نفسك بالله أولا ثم بنفسك. خطوات بسيطة إن شاء الله هنشوفها النهاردة في حلقة كام. اتأذيتي لدرجة إنك على طول بتقولي هو أنا ليه بيتعمل فيا كده، هو أنا ليه ساكتة على الوضع دوت. اتأذيتي وما عرفتيش تاخدي حقك وفوتي أمرك ربنا، بس برضو في نفس الوقت من جواكي كده حاسة إن في حاجة غريبة مش قادرة تتخطيها. هنتعلم مع بعض إزاي نوقف التفكير السلبي ده، وإزاي نحول حياتنا بعد الأذى النفسي أو المادي اللي حصل لنا، نحولها لحياة أسعد. بس هنسأل نفسنا سؤال واحد: إحنا فعلا عايزين نخرج من دايرة التفكير في المؤذي أو في اللي أذانا أو في الأذى نفسه اللي حصل لنا، ولا عايزين ننتقم، ولا عايزين نفضل محلك سر؟ اوعي تيجي في مرة وتقولي انا ليه اتعمل فيا كده او ليه بيتعمل فيا كده، لانك هتلفي في دايرة مفرغة ومش هتلاقي حد. لان الحل عند اللي عملوا فيكي كده، ومحدش هيقولك اكيد ليه بيتعمل فيكي كده. السؤال ده تشيليه من دماغك اصلا، لانك بيوقفلك حياتك. تفضلي في دايرة التفكير والتبرير وانك عايزة تعرفي ايه اللي بيحصل بالظبط، وده طبعا مش هيحصل. فده كله هيلففك في دايرة واحدة، واحتمالات كتير قوي، وقد تكون مش صح، وأسباب كتير انت في غنى عنها. خرجي نفسك من دايرة إجابة السؤال، لأنك فعلا السؤال ده مش هتلاقي له إجابة. كل اللي انت عايزة تعمليه إنك تركزي على نفسك، ما تخليش نفسك واقفة عند السؤال ده بس، ما تخليش نفسك في الماضي، لا بالعكس، اركني ده كله على جنب واعرفي ازاي تبدأي من جديد. انت بالتفكير في اللي اذاكي او بالتفكير في الماضي اللي حصل معاكي بتوقفي نفسك في دايرة مقفولة، ما بتبقيش عايزة تعرفي ناس جديدة. في دايرة الماضي دايرة ملهاش نهاية. كل اللي انا عايزاه منك دلوقتي انك تسألي نفسك ازاي اطلع من الدايرة دي، ازاي اكون ثقتي او اعمل ثقتي في الناس من اول وجديد. اول حاجة تعمليها ترفعي اي اذى نفسي انت جالك من اي حد، ترفعيه لربنا، تفوضي أمرك لله بمعنى أصح، لأن ربنا هو وحده اللي عالم باللي حصل وبنواياهم هم، وبإجابة السؤال اللي انت مش عارفاه، إجابة السؤال اللي انت كل يوم عايزة تعرفي إجابته ومش عارفة ومش لاقية حد يجاوبك. فانت خرجي نفسك من الدايرة دي، هتلاقي نفسك بدأتي ترتاحي، هتلاقي نفسك بتستعيدي نفسك من أول وجديد. فوضنا أمرنا لربنا أول حاجة. تاني حاجة نقبل بقى بالأمر الواقع، احنا خلاص حصل فينا اللي حصل، فنبدأ بقى نعرف ازاي نخرج من الموضوع ده. لو لينا حق نعرف نجيبه بالقانون نعرف نجيبه، لو لينا حق نعرف نجيبه بصمودنا، تمام مفيش مشكلة. لكن نعيش دور الضحية ونقعد كل شوية نقول احنا اتظلمنا احنا اتظلمنا، لا، دي احنا مش هنخرج احنا من الموال ده خالص.
هنفضل في دايرة مفرغة على طول على طول، مش هنعرف نخرج منها. ناخد مثال على الموضوع ده. مثلا لا قدر الله ابنك أو بنتك أو أخوك الصغير وقع على الأرض، وقع وتعور مثلا، لا قدر الله دماغه اتفتح، هتسيبيه واقع على الأرض وتقولي هو ازاي وقع، هو ليه وقع، طب أنا كنت ماشية كويس، أنا مش عارفة ايه ده، أنا كنت ماسكاه في إيدي؟ لا، على طول هتاخديه وتروحي على أقرب دكتور، أقرب مستشفى، وهتشوفي هيتعمل له اللازم هناك. انت برضو ما تقفيش عند ليه هم عملوا كده، لا خالص، اركني الموضوع ده على جنب، خلاص اللي اتعمل اتعمل، وابدأي فكري هتعملي ايه لنفسك، انت هتعملي ايه علشان تصلحي الوضع ده، هتعملي ايه علشان ما تبقيش انت في وضع المستضعفة على طول، هتبقي في وضع ان ليه انا بيحصل كذا، ليه انا بيتعمل فيا كده، لا خالص. عيشي حياتك مع التفكير ازاي حقك يرجعلك، فنسيب حساب الأذان عند ربنا، وفي نفس الوقت نسعى ان احنا ناخد حقنا، ما نتكسلش، ما نتوكلش، بل بالعكس نتكل على الله ونرفع قضيتنا عنده، حقنا هيرجع لنا لغاية عندنا. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: استعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا، لكن قدر الله وما شاء فعل، اللي حصل حصل. ما نقعدش نلوم نفسنا احنا ليه ما ردناش الرد دوت، ما نقعدش نلوم نفسنا احنا ليه ما عملناش كذا في الوقت دوت، ليه ما اخدناش حقنا على طول، ليه ما عملناش ليه. لا، انت تعرضتي لظلم اكبر من انك تردي في وقتها، او اكبر من انك تاخدي حقك. ما تفضليش بقى في دوامة انك مش قادرة تعملي حاجة، لا، اخرجي من الدايرة دي وشوفي هتقدري تعملي ايه. رفعتي قضيتك لربنا، خلاص انتظري بقى، حقك هيرجعلك هيرجع. ان ربنا امرنا نقول: رب اني مغلوب فانتصر، رب اني مغلوب فانتصر، رب اني مغلوب فانتصر. قد ايه الكلمة دي واقعها بيهدي قلبك جدا جدا، بيطمنك جدا ان حقك راجعلك راجعلك، حقك هيرجعلك من كل اللي اذاكي، حقك هيرجعلك من كل حد كسرك. اهم حاجة نفوض امرنا لربنا، وما نتواكلش ونقول خلاص مش هينفع اخد حقي او مش هقدر اخد حقي. لا، اسعي انك تاخدي حقك، بس في نفس الوقت اسعي كمان انك ترجعي حياتك من اول وجديد، اسعي انك تعيشي حياتك، ساعدي نفسك، ما تفضليش قاعدة وموقف واحد يكرهك في التعامل مع الناس كلها. اهم نقطة بقى ازاي انك تعودي نفسك انك ما تفكريش في اللي ظلمك، ما تفكريش في حد اخد حقك، ما تفكريش في حاجة حصلت انت ما عرفتيش تردي مظلمتها ليكي. اول حاجة واهم حاجة، لما تلاقي نفسك بدأتي تفكري في الموضوع دوت، حاولي تغيري المكان اللي انت فيه، قاعدة قومي تمشي، بتمشي اقعدي هدي نفسك، ما تخليش دماغك يفكر في الموضوع نفسه، انت خلاص فوضتي امرك ربنا في الموضوع، خلاص ما تفكريش فيه. يعني كتر التفكير في الموضوع ده هو اللي بيوقف الدنيا وبيخليكي على طول مش عارفة تعملي ايه. دي اول حاجة. تاني حاجة، حاولي تشغلي يومك، حاولي تكوني منجزة في حاجات كتير. حا- طبعا فيديو الإنجاز، وإن إحنا إزاي نسعد نفسنا، وإن إحنا إزاي نتخطى أي مشكلة بتقابلنا، موجودة على القناة، وارجعي له إن شاء الله هيفيدك. حاولي تغيري مودك، تخرجي، تكلمي حد من صحباتك وتقعدي معاها، تخرجي معاها، تشوفي هواية انت بتحبيها اعمليها، بتحبي تقري كتاب معين او عندك كتاب ما كملتهوش كمليه، اعملي اي حاجة انت عايزاها بحيث انك تكسري حاجز التفكير في اي موضوع بيضايقك. واهم حاجة، انت خلاص فوضتي امرك ربنا، اوعي تجلدي ذاتك، اوعي تلومي نفسك على حاجة انت معرفتيش تعمليها، اوعي تلومي نفسك على يوم عرفتي فيه ناس زي كده، اوعي تلومي نفسك او تقولي انا ليه بيحصل لي كده. خلاص السؤال ده نمحيه من حياتنا. اهم حاجة تفوقي لنفسك، تعملي حاجة انت بتحبيها، تعملي نشاط معين بتحبيه يخرجك من اي تفكير، تخففي ضغط عن دماغك، زي مع حلقة الضغوطات ان شاء الله هسيبها لك في اخر الفيديو دوت.
تعملي أي نشاط يخرجك من اللي انت فيه. صدقيني مرة مع التانية مع التالتة خلاص، انت الناس دول أو الشخص اللي أذاكي أو الإنسانة اللي أذتك مش هتبقى موجودة. هتخرجيها من دايرتك، من دايرة تفكيرك. مش هتبقى موجودة ولا تأثر عليكي، ولا هتلومي نفسك ولا تسألي نفسك أنا ليه بيحصل لي كده، أنا ليه ما ردتش، أنا ليه ما خدتش حقي. في الآخر وأهم حاجة إنك لازم تعرفي إن أي ضعف أو أي انكسار بيحصل لك لازم تكون بعده قوة بإرادتك أنت. طبعا إرادة ربنا فوق كل شيء، بس بعزمك وإرادتك ومحاولتك هي دي اللي هتوقفك على رجلك. مش إنك تقعدي تفكري في اللي حصل واللي ما حصلش واللي كان المفروض يحصل وليه حصل وليه، مين اللي جاب إيه ومين اللي عمل. لأ أبدا خالص. انت خلاص وكلتي أمرك لصاحب الأمر. اللهم كما أشهدتني انكساري فأشهدني انتصاري. اللهم كما أشهدتني ذلي فأشهدني قوتي. اللهم كما أشهدتني انكساري فأشهدني جبري وعزتي. خلاص وكلتي أمرك لصاحب الأمر. ابدأي شغل على نفسك. ابدأي على نفسك من أول وجديد. هتلاقي نفسك بتتغيري لوحدك. اعملي لنفسك كل يوم مهام معينة كده تمشي عليها، بحيث انك في آخر الشهر أو في آخر الأسبوع تلاقي نفسك أنجزتي حاجات كتير. أنجزتي حاجات كنت مأجلاها مش عارفة تعمليها بسبب الضغط اللي عليك. مهارة جديدة بتتعلميها، بتعلمي ولادك مهارات جديدة. بقيتي مبسوطة وانتي قاعدة معاهم. بقيتي الدنيا بتتغير لما تخرجي نفسك من دايرة الأذى. الدنيا فعلا بتتغير. بتبصي للدنيا بمنظور تاني غير منظور الانكسار والمستضعف. لا فعلا بيبقى في تغيير. عايزاكي تنزلي تكتبي لي في الكومنتات ايه أول نقطة هتاخديها لو انت تعرضتي لموقف أذاكي. يا ترى هتستسلمي ولا هتطبقي اللي احنا قلناه. وانتظروا رحلة جديدة من رحلات كيان. بحبكم في الله.